داني دندنة هاي خرم خرم ده في الزواني الراوية داني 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 دندنة. كبل يداها فالزمان يفكها، واضرب بصوتك ظهرها لن تنحني. اقرع طبول الحرب واقصف أرضها طيرا أبابيلا ولا لا لا لن تنحني. بعيونها أبصرت كونا ثائرا، لعيونها أبصرت كونا ينحني. عاجبين عصابة نراوها مرة أخرى على الركح الهادي دنيا وأمينة فاخت. ما نتصور ما فماش أحلى من هكا الليل. الشيء ديما يتعاود، الحلو ديما يتعاود، كي تبدا حاجة باهية ما تموتش، ما تموتش. هذه تعرف قداش عندها قريب، فهمت معناها عديت 25 سنة وما زالت حلوة والناس تحبها، فهمت بتعمل عليها كيف. سي الهادي ديو هذايا يمكن الكيمياء اللي راوها على الركح بينك انت وامينه فاخت، التفاهم هذا الكل، ونتصور بالنسبة لك انت زاده sensation مزيانه برشا اليوم تقسمتها على الركح مع امينه فاخت. اي حلوة برشا، اكثر العباد جات على الفازة هذيك، على الفازة هذيك spontanée، وقت اللي عملناها في كارتاج spontanée، هي نسات الكلام وعنقتني قالت لي راه عملنا كأننا نشطحوا في السلو، قلت قعدت نمل عليها باش قالت الكلمة. اللقب ماهوش معناتها أهم، معناتها ما عندوش يعني أهمية بالنسبة لي أنا، يعني أهم حاجة هو حب الناس، وهذاك هو اللي يخليني ديما معناتها نعطي le maximum. كي نبدا على المسرح فما الانسجام هذاك ما عندوش حتى، ما نجمش توصفه، ما تنجمش تعطي حتى كل الالقاب ما يوفيش، لانه الحب اعظم شيء واحلى شيء ممكن الفنان يحتاجه، والفنان في نفس الوقت يتبادل معناتها شعوره واحاسيسه، لازم تكون اكيد صادقة مع الناس. فنشكرهم طبعا على كل الالقاب اللي لقبوني بها، شكرا ليهم، شكرا شكرا. ان شاء الله سيفتنا ان شاء الله avec des jeunes un musicien, un autre style, un autre شوية un peu plus, je m'approche plus à la jeunesse avec des chansons nouvelles, فهمت هكا شوية nostalgique, on a besoin d'un peu de nostalgique. بلادنا معناتها ما لازمهاش تفقد الامل، الامل ديما موجود، وانا نغني للحب طبعا. اليوم انا قررت اخر لحظة اني وافقت باش نغني في رمضان، ان شاء الله شهر كريم على كل الامة العربية. الحقيقة قررت باش نغني اول حاجة باش نحب نذكر الناس ونذكر روحي ونذكر معناتها نذكروا ديما غزة، فلسطين، المشهد المؤلم اللي قاعدين معناتها نشوفوا فيه وعايشين متألمين في الوضع اللي وصلت له غزة. نتمنى إن شاء الله بإذن الله يا ربي، إن شاء الله ربي يرفع علينا هالغمة هذه إن شاء الله يا ربي، وربي ينصر الحق. أنا ضد الاعتداء وضد الظلم، ف وجودي اليوم قررت آخر لحظة أني نغني مع الناس. اليوم معناتها الجمهور كان أكثر من رائع الحقيقة، ديما في الموعد، ça me fait énormément plaisir. هو il est toujours exceptionnel سي هادي، c'est un artiste معناتها وجوده اليوم معايا vraiment ça m'a fait énormément plaisir. نحبه برشا، ربي يطول في عمره، ونشكره اللي معناتها جا معانا اليوم هو حب يغني معايا، et puis ça m'a fait énormément plaisir qu'il soit avec nous ce soir. فما اغاني جديدة، صدقني انا في عالم اخر مع الاغاني هذيا جديدة ان شاء الله قريب ان شاء الله تهبط. الحقيقة عندكم انتم اغنية بعثتها لكم في موزايك، اغنية على فلسطين نحب نسمعها. OK، نطلب منكم اني نحب نسمعها، ونحب نسمعها الاغنية هذيا اللي عملتها على فلسطين، نحب vraiment نحب نسمعها الحقيقة، نحبها برشا.